بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا معايا هنا الفراخ في اليوم 29. فراخ النهاردة لها 29 يوم، والحمد لله يعني ربنا يكمل البيع على خير. الدورة قربت تنتهي بسلام، يعني متعشمة كده ربنا يسهل، يعني 5 أيام بالكثير وأبيع الفراخ دي. يعني على اليوم 34 على 35 إن أخرت على 33 ممكن أبدأ أجيب منها وأبيع. وأقول لكم اللي أنا أحطه عشان يرفع معايا من وزن الفرخ في الأيام الأخيرة دي ويساعدني على إنه الفرخ يحول بسرعة. هو المفروض الفراخ من يوم 28 أو 29 بتحول العلف 19. احنا قلنا في الأيام الأولانية أنا بأكلها الفراخ تركيز 23 أو 24%، اللي هو العلف البادي. العلف البادي على حسب نوع العلفة اللي انت بتأكليها. يعني أنا كنت أكل الفراخ الأول عندي علف بادي الوادي، شركة الوادي، أو النهار تركيز 23%، العلف العادي الشعبي. لكن المرة دي أنا جبت علف الشركات، يعني ناس كتير شكرت لي فيه، قالت لي علف الشركات أسهل، بيجيب بسرعة وبيوفر. يعني الحال غالي والكتاكيت كانت سعرها رخيص، لكن العلف رفع. أنا جبت العلف في الدارة دي وصل معايا الشوال من 1100 ل 1200، 1100 1120 1140، ومرة جبته ب 1200. فقلت طيب علف بعلف الغالي، لا، ما أنا أجيب علف الشركات على أساس يمكن يكون صحيح أحسن. ولسه طبعا لما إن شاء الله نصل لوقت البيع وهعرف يعني كنت أنا بستعمل الأول أحسن ولا علف الشركات ده أحسن. هو العلف السوبر، علف الشركات ده السوبر، لكن ديكها ما كانش مكتوب عليه علف سوبر، علف عادي اللي هو الوادي أو النهار. وكنت دايما بستعمله، يعني أنا بربي فراخ لي أكتر من 20 سنة وكنت بستعمل الأعلاف دي. لكن المرة دي جبت العلف ده شركة القاهرة وقلت أجربها معاكم وأشوف هيبقى فيه فرق ولا ما هيبقاش فيه. وهو دلوقتي النهاردة اليوم 19، المفروض اليوم 29 آسفة، المفروض الفراخ كانت بتغير للعلف الناهي، لأن احنا عارفين إن أنا ببدأ أكل الفراخ لحد لما تصل من 400 ل 500 جرام علف بادي اللي هو التركيز 23 أو 24. وبعد كده من مثلا على حسب بقى ما يديكي مثلا ل 400 ل 500 جرام، أنا بيديني على 13 14 يوم، في ناس بيديها على 15 يوم، على حسب كل واحد والفراخ اللي عنده. ما بتبقى بتختلف نوعية الفرخة، بتختلف درجة الحرارة، يعني بتختلف من واحد لواحد، فعشان كده بتتفاوت الأوزان من عند واحد للتاني. أنا طبعا أكلت الفراخ بإيدي العلف من العلف ال 24 بقى في ده، لأن ده العلف القاهرة فيها 24، فيه العلف البادي 24. أكلتهم نامي على ال 14 يوم اللي هو التركيز 21%. المفروض كان من ال 18 بقى، من ال 28 أو ال 29 ياكلوا على 19. لكن أنا يعني للصراحة الدورة دي مش هأكل 19، لأنه أنا اللي أنا بجيب من عنده العلف ما لقيتش عنده علف 19، مع إنه العلف 19 كان بيجيب مع الفراخ بسرعة وبيجيب نتيجة عالية وبيزود في الوزن، في وزن الفراخ، كان بيخلي الوزن سبحان الله. يعني الفرخة لما تلاقيها بتاكل تركيز اللي هو الناعم اللي هو 23 أو 24 وتبدأ تأكليه الحرش ال 21، بتبدأ تلاقيها بتزيد معاك بسرعة، وترجع أول على 27 يوم على 28 آخر 29 تبدأ تقلب للعلف 19، تلاقيها فرقت معاك، اليوم بيفرق فيه. مع إنه ناس فيه ناس كانت تقول لي إزاي، طب ولو التركيز العالي أحسن ولا القليل؟ لا، طيب ما هو في كل حاجة ولها وقتها. الكتكوت في أول عمره محتاج البروتين العالي اللي هو التركيز 23 أو 24، لكن لما بيكبر عاوز البروتين يقل ومحتاج للطاقة، ببدأ أديها 24، لا ياخد 21، هيبدأ ال 21 دي ده لحد من 27 ل 29 يوم، ويبدأ بعديها لا محتاج بقى بروتين أقل لكن طاقة أكتر، لأنها الطاقة بتخليه تساعد على تحويل وعلى زيادة الوزن. لأن أنا لما أديه بروتين أكتر بالزيادة ما ملوش لازمة، زي الإنسان بالظبط. هو الطائر زيه زي الإنسان، ما ملوش بقى ياخد البروتين الكافي والباقي هيخرج منه، هيخرج مش هيستفاد منه، هيخرجه في الحمام بتاعه. فبيبقى لازم أنا أديه بروتين زايد يخرج في حمام الطائر وما يستفادش منه. الإنسان ما هو زي ما الإنسان فيه واحد ياكل ربع كيلو لحمة وواحد ياكل نص كيلو لحمة، وفيه ناس تاكل كتير، لكن الجسم له مقدار معين 100 جرام من البروتين والباقي ملوش لازمة.
هو الطيور برضه بنفس القصة، هو محتاج في وقت معين، في الوقت الأخير ده محتاج لك طاقة أكتر من البروتين عشان تزود معاه نسبة التحويل. فأنا لما بديه طاقة أكتر ما بيستفادش منها، كلها بتخرج كده ما بيستفادش. اللي بتخرج في البراز تخرج، واللي بترسب في الكلى وتبقى تقيلة على الطائر وممكن تهدى في الأيام الأخرانية وفي الكبد. طب وأنا لا أعرض نفسي بقى للمشاكل، مع إن عادي أنا قضيت دورات كتيرة أوي أكملها بالبروتين ال21، بس لقيت الفراخ لما تحوليها لل19 بتبقى أحسن حقيقة للصراحة. أبص الفرخ مجرد من كل يوم، أول يوم علفة 19 وتاني يوم تاني يوم التالت بحس إن الفرخ فرق يعني الفرخة تبقى زي دي كده مثلا، أحس إنها حجمها صغير. أبص بعد يومين ثلاثة وتأكلوا على 27 أو 28 توصل الفراخ 31 بيبقى شكلها فرخة ممكن تذبحي منها. بس للظروف بقى يلا قدر الله ما شاء فعل إن أنا ملقيش عند الراجل اللي أنا بجيب منه علف 19، وخفت إن أنا أغير من العلف القاهرة لأجيب الوادي 19 تبقى تحصل لي مشاكل، فقلت خليها تكمل وإن شاء الله تكمل على خير على العلف ال21. لكن العلف ال21 يعني الحقيقة للأمانة بيزود في الوزن بسرعة. الشوال صحيح بيبقى أرخص 5 جنيه، ال5 جنيه مش فارقة، لكن أنا بدور على المصلحة اللي تديني لحم، إن هي دورات اللحم معمولة عشان إنها تديني إنتاج من اللحم وزيادة، مش بدور إن أنا أأكل 21 أو 24 أو 23 خلاص، لا ده أنا أسأل وأدرس وأعرف وأدور، أسمع فيديوهات، أسأل ناس مربية قبل كده عشان تقول لي قال أصلح ليا وقال أفيد ليا اللي أنا أعرف أستفيد منه وأطلع منه فرخة مظبوطة. يبقى بدل الفرخة ما في ناس بتطلعها 2 كيلو و2 كيلو وربع، لا طب ما أنا أوصل بأوزان حلوة ب3 كيلو فوق 3 كيلو. طيب لما يبقى في إيدي كده وأحافظ وأوفر من العلف في ظل غلاء العلف وارتفاع الأسعار، طيب ما أنا أحسن كده. لكن أنا الحمد لله يعني الأمور لحد دلوقتي ماشية تمام، وادي الفراخ عندي يعني الحمد لله. يعني كنت عاوز أوزن بس النظام مش موجود. ادي الفرخة معايا اهي بسم الله ما شاء الله، صدرها كويس وحلوة والفراخ زي الفل. وممكن الفراخ دي يعني أنا متهيألي يعني في اليوم ال29 والفراخ ممكن تكون عدت ل2 كيلو، فأنا هوزنها إن شاء الله بكرة ولا بعده ونشوفها وصلت لحد إيه. طيب أنا بستعمل إيه عشان أرفع الوزن وأزود المناعة؟ طبعا قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده، لكن أنا هستعمل معاهم الخميرة الفورية العادية ده اهي، عارفة واضحة في التصوير ولا لأ؟ بتجيبيها البواكي العادية أو بتجيبيها من العلب الكبيرة، أو أنا اشتريتها ده من الدكان، الكيس ده ب2 جنيه، جبت كيسين هستعملهم للفراخ، ممكن أحتاج عليهم كيسين كمان، كيسين من الخميرة الفورية العادية. هستعملها ازاي؟ الخميرة دي ممكن تضيفيها للعلف عادي، تجيبي الخميرة وتقلبيها على العلف وتضيفي 1.5 جرام لكل كيلو من العلف، وممكن تضيفيها على عسل على العلف بأي طريقة تعجبك. لكن أنا الحقيقة يعني مش عارفة ما ارتحتلهاش في العلف، لأني بلقى الخميرة كده زي ما حضراتكم شايفين بقى قليلة، وبص الاقيها رصبت في بواقي العلافات لما بحطها الخميرة كده في العلف، فبتبص الفراخ كلت العلف والخميرة ببواقي العلافات ناعمة ممكن تقع أو تتكسر. فهي حطيتيها على العلف حطيها على العسل، يبقى ضيف الخميرة على العسل وقلبيها وتعطيها كويس في العلف وياكلها الطيور. أنا بقى أحسن لي إن أنا بدوبها في المية. ناس كتيرة بتقولك لا دي الخميرة على المية مش حلوة، دي بتعمل إسهالات، دي بتعمل ميكروبات. لا أنا الخميرة جربتها، هو يقول لك اسأل مجرب، أنا جربت حطيتها على العلف لوحديها ما نفعتش، بقت تبقى ببواقي العلافات. على العسل مشي حالها وبقت عادي، وقلبها وادعوكها جنب في العلف وبقت الفراخ كويسة وحلوة. لكن جربتها على المية برضه كانت كويسة، بس في حاجة إنك أنت تحافظي إنها المية بتقعد 4 ساعات بس قدام الطائر. يبقى بمسك الخميرة دي اللي هو الكيس ده وبحط منه معلقة أو نص بمعلقة الأكل دي اللي احنا بناكلها المعلقة العادية على السقاية 6 لتر، يعني معلقة من دي على 4 لتر. ببقى عارفة الفراخ بتاعتي بقى هتشرب كام لتر في اليوم، عارفة الفراخ بتاعتي مثلا بمقدار الشرب بتاعها قد كيف، فبحط ما يعادل 4 ساعات بحط على قدها عشان ما اعملش خسارة وان انا اكب الباقي يبقى خسارة كده ومالوش لازمة انه يتكب. وان عملت وشربت الفراخ مني الخميرة وفضل منها بعد ال4 ساعات لا بكبها، انا مش هدور على كيس خميرة ب2 جنيه ان انا احط منه قدام الفراخ عشان اوفر منه ويرجع يضرهم، لان الخميرة من ضمن البكتيريا والفطريات النافعة، بس لازم ان انا استعملها كويس. يبقى احط معلقة على السقاية ال4 لتر لمدة 4 ساعات،
في اليوم. ويستحسن انك انت تحطيها في الصبح، لانه مرات ان الفراخ الصبح بتبقى تقومي من النوم انك تلاقيها مخلصه ميه وتبقى عطشانه، عشان تشرب اكتر كميه من الميه معاكي وتستفاد بيها. او ممكن تعطشيها لو في الشتاء زي دلوقتي، تشيلي الميه منها لمده ساعه من قدام الفراخ وتخليها تعطش وتعمل الخميره وتحطيها للفراخ، هتشرب الفراخ الخميره. وبعد كده بعد 4 ساعات ان فضل فيها باقي بتشيليها وتصبيها وتغسل السقايات وبتحطي لهم ميه بيضاء عاديه من الحنفيه. وده اللي حبيت اقوله لكم واعرفكم على ازاي ان انا اغير العلف ال 19 وايه فوائد العلف ال 19 وايه الفرق من ان هو لما اكل 21 على طول او 19 ابدا من اليوم الكام، والخميره انا بستعملها ازاي وكده. ان عجبكم الفيديو معايا، إن عجبكم الفيديو ما تنسوناش الاشتراك في القناة وعمل اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.